سينسي بتكتشف إنه خطيبها يوكي خينة مع هيانين، وهو بيعترف إنه ما كان ناوي يتزوج إلا كرمال طلب أبوه. لما بتشوف إنه ختم الحب الحقيقي اللي عطاليه ما كان غير كذبة، سينسي بتحس بخيانة كبيرة، وهي مجروحة بتقرر تطلع من الفندق، بس بتتلاقى مع سويي يلي كان سكران. بين دموعها وغضبها بتسأله إذا بده يقضي الليلة معها، وهو بيوافق. بعد شهر بالجامعة الكل كان عم يحكي عن أستاذ شاب ولامع اسمه سوهاي. لصدمة سينسي بيطلع هو نفس الرجال يلي قضت معه هديك الليلة ليلة عرسة. خلال المحاضرة سويي بيطلب من طالب يجاوب كيف ممكن يميز التسمم. سينسي بتاخد الكلام وبثقة كبيرة بتشرح اعتمادا على الطب الصيني التقليدي. جوابها بيعجبه، وبيعرف فوراً إنه هي البنت اللي كان عم يدور عليها من وقتها. بيتذكر صباح تاني يوم بعد ما قضوا الليلة سوا. بالطبع هي ما كانت موجودة لما صحي، بس لقى هويتها، ومن وقتها ما وقف يحاول يلاقيها. بنهاية الدرس قرب منه وعرض عليها الشاي، وكمان واجهها وبيسألها إذا ما بتتذكره، بس هي بتنكر وبتهرب. بيوقفها للحظة وبيجبرها تطلع بعيونه، وبعدين بتروح. برا يوكي بيعترض طريقة وبيحاسبها على ليش ما اجت على العرس. ساعتها بتنتبه إنه هو ما بيعرف السبب الحقيقي لهروبها، ليحاول يقنعها بورجيها خاتم الحب الحقيقي. سينسي بتكتشف إنه عندها خاتم زيه، وبتأكد إنه اشترى خاتمين، واحد لإله وواحد لهيانين. وبقلب مكسور بتقوله إنها بحاجة لوقت لتعيد تفكيرها بعلاقتهم. بعد فترة قصيرة سينسي بتبلش تحس حالة تعبانة، وسوجي بيطلع ليساعدها. ولما بتعمل اختبار الحمل بتكتشف إنها حامل. سويي وعارف إنه الطفل لإله بيعتذر عن يلي صار هديك الليلة لأنه كان مشف وعيه، يعني كان سكران، بس بيعطيها خيارين: يا إنها تجهض الحمل وتكمل دراستها، أو تتزوجه ويتحمل مسؤوليته. بعد تفكير بتوافق تتزوج، بس بتطلب إنه الموضوع يضل سري. لما بيروحوا كرمال يوقعوا عقد الزواج، سوجي بيطلع فيها بحنان وبيقول لها إنه مو بحاجة تتجمل أكتر، لأنها كاملة مثل ما هي. هالحركة بتأثر فيها، لأن مع يوكي عمرها ما حست حالة إنه هي حلوة، دايماً عم ينتقدها، يعني شخص توكسيك. بعد الزواج بيعطيها بطاقة فيها مصاري لتفرش الشقة، بس هي بتطلب منه ينتظر شوي قبل ما ينتقلوا. بعد وقت سينسي بتتلاقى مع جيانين يلي بتحكي لها بسخرية إنه هي ويوكي تصالحوا، وبتسميه حتى بزوجة. بالنهاية أبطالنا بينتقلوا يعيشوا سوا. هي بتتفاجأ بجمال الشقة، وهو بيسألها إذا لساتها بتحب يوكي، بس هي بتجاوب بلا، بس بدها تطلع الغضب يلي جواتها وما تتركه يروح من دون ما يدفع الثمن يلي عملوه معه. وأكيد بطلنا السويي بيبتسم برضا. بالبيت الجديد لما بتحس بوجع بإجريها، سوجي بشيلها بين إيديه وبيسوي لها مساج بلطف كرمال تسترخي. وبهاي اللحظة بيوصل اتصال من أمه يلي لما بتتعرف على سينسي بتنبسط فيها كتير، وبتعرض إنها تحضر العشاء ليقضوا وقت أكتر سوا. بهاي الليلة وهي عم ترتاح، زوي بيفوت على الغرفة ركض من دون ما يضبط حاله، بيرتمي بحضنها، وبيختم اللحظة بقبلة مليانة حب. تاني يوم سينسي بتتعرض لحادث مدبر من هيانين. هالشي بيخلي أخوها يظهر، وبيخليها تتذكر بشي من الإحراج اللي صار الليلة الماضية. قبلت سوي المليانة شغف، وبعدين كيف طلع ركض لحتى ما يخوفها. الصبح بيطلع شوي محرج، بس مع هيك هو بيصير يوصلها. لما بيوصلوا على المدرسة سوجي بيعطيها الشاي محضره خصيصاً لإلها، وبذكرها إنه آخر مرة ما عجبها لأنه كان حلو زيادة. تفصيل بيفاجئ سينسي من قديش إنه هو بينتبه لكل شي، يعني بالرغم من إنه موضوع الشاي إنه كان حلو، هالمرة قرر إنه ما يسويه حلو. بترجع للواقع وأخوه بيعاتب عن يلي صار بالعرس، وبنص اللخبطة بيظهر أبوه كمان مع سويي، وبيكتشف إنه بنته حامل ومتزوجة. بالرغم إنه هو بينصدم بالبداية، بس يعني بالنهاية بيقبل الوضع مثل باقي العيلة. ووقت الوداع سويي بيحضنها بحنان، واللحظة بتشوفها صاحبتها المقربة. بعد ما بتحكي لها كل شي، صاحبتها بتتأثر كتير
وبتساعدها تجهز شنطتها وبترافقها لبيتها الجديد، وين سويي بيستقبله وهو ماسك إيده. بالبيت بيكونوا محضر كتير شغلات كرمالها. لما بيقعدوا ياكلوا بطلتنا ما بتمد إيدها على الصحون، وبتشرح إنه بعيلتهم الكبار بياكلوا أول شي، وهو بيحترم هالعادة. بعدها صاحبتها بتسألها إذا بتنام هي وسويي بسريرين مفصولين. لما بتأكد لها هالشي بتشجعها تلمح له شوي، وهالشي بيخلي سينسي تتوتر، خاصة لما بيفوت هو ومعه كاسة حليب. خوفاً من إنه هو يكون سمع كلامهم تطلب من صاحبتها ما تحكي زي هذا الحكي مرة ثانية. تاني يوم الصبح وهي بطريقة على الشغل، سينسي بتلتقي بيوكي اللي بيعاتبها على برودة. بترد عليه إنه بس بدها تقلب الصفحة. لما بيسألها إذا إلها قرابة مع الأستاذ اللي هو بطلنا، بس إنه بيظهر سويي ويوكي بيمشي. بعد شوي سويي بدور على سينسي ليطلعوا ياكلوا أكل سريع. بتستغرب لأنه هو ما بياكل يعني مقالي أبداً، بس بتبتسم لما بتشوفه عم يعمل هالشي بس ليرضيها. بهالليلة وهي عم ترتاح سينسي بتلاحظ إنه مشاعرها تجاهه عم تكبر أكتر. تاني يوم سوجي بيروح لعندها على الشغل، بيسألها ليش ما خبرته عن شغلها الجزئي، وبتعترف إنه كانت عم تشتغل لحتى تشتري هدية ليوكي، شي ما قدرت إنها تعمله بسبب خيانته. سوجي بأكد لأنه ما لازم تعمل أي شي غير إنه ما تخلي حدا يجرحها، وبيشيلها بين إيديه بحنان. بعدها لما بتحاول تدرس سينسي ما بتفهم ملاحظاتها، فبتروح كرمال تطلب مساعدته. بتلاقيه نايم على الكنباية، بس بيقوم فوراً زي البطل وبيشرح لك كل شي بصبر. وهون بيلاحظ إنه هي متشتتة كتير، ولما بيسألها عن السبب فجأة بتقبله. هون هو بيوبخها بلطف وبيقولها إنه هيك ما رح تقدر يعني تنجح بالمادة وتركز، وبيكمل الشرح لحد ما بيغمى عليها. بعدها بيعتني فيها بمحبة لما بيسمعها عم تشتكي من الوجع. مع الفجر سينسي بتعيش آخر يوم إلها بالشغل، وهنيك بتلتقي بيوكي وبهيانين يلي بيحاولوا يهونوها. هي من دون ما تعصب بتسخن منها يانين وبتخليها تهرب، بس واحد من الزملاء بيحاول يتجاوز حدوده معه. لما بتدافع عن حالها بيتهمها بالاعتداء وبينتهوا الاثنين بالمغفر. سينسي بتتصل بسويو يلي بيجي وبيواجهه، وبيعلن قدام الكل إنه زوجته وإنه رح يتحمل أي مشكلة. لما بيرجعوا على البيت سينسي بتعالج جرح إيده بدواء تقليدي، وزوي بيوصله مسج من صديق عم يطلب منه يجي على الغداء وبيطلب منه ترد عنه. تاني يوم لما بيتغدوا مع الصديق بينصدم من جمال سينسي، هي بتحمر وبتعتذر وبتروح على الحمام. وبغياب الصديق بيسأل سويي إذا هو معاه بس من باب الواجب، فالسوجي بيرد بحزم إنه من دون ما ينتبه إنه سينسي كانت سامعة كل شي. بطلتنا بتعصب كتير، وكمان يعني كانت مجروحة كتير. بتركض لعند صاحبتها وبتحكي لها كل يلي صار، بالرغم من إنه صاحبتها بتحاول تخليها تفكر منيح وإنه يلي صار مش أبداً حقيقي وما بعرف شو. بس بطلتنا بتقرر إن تبعد عن بطلنا وتربي طفلة لحالها. بهذا الوقت زوي بيكون يائس لأن اختفته ما عادت عم تجي على الجامعة، وبالنهاية بيوصلوا موقعها وبيطلع يدور عليها، بس بينصدم لما بيشوفها بموعد أعمى. بيحاول يعني إنه يتصل فيها بس هي بتسكر الخط. وبهاللحظة بيظهر جيان من موعد صاحبتها ومعه أخوه سينسي. زوي بيراقب من بعيد وبالنهاية بقرر يتدخل وبياخد سينسي معه. بالبيت بيعتذر منه عن كلامه وقت الغداء، وبيعترف إنه بالرغم إنه زواجهم بالبداية كان بس كرمال الطفل، مشاعره تجاهه صادقة. سينسي بتعترف له كمان بمشاعرها وإنه هي كمان بتحبه. بيكونوا على وشك إنهم يقابلوا بعض لما فجأة بتحس بألم قوي بمطنة، لهيك بطلنا مباشرة بياخدها على المشفى. الدكتور بيأكد إنه السبب هو توتر إنه رح يطلعها قريب. خلال هالوقت بطلنا بيبقى حدا بيغسل ثيابها بيدلك إجريها وبيوعدها إنه يعمل هالشي كل ليلة. تاني يوم سينسي بتحكي مع صاحبتها عن هدية لسويي، وبتقرر تشتري له قلم حبر من مصرياتها. بتعمل له مسحب مشروب، بس لما بتشوفه عم يحمر وعم يغمى عليه بتفهم إنه هي كانت غلطانة. بعد هاللحظة الاثنين بيقبلوا بعض وبيكتشفوا إنهم بيحبوا بعض. بعد شوي أخو سينسي بيجي على الشقة مع حبيبة ليتعرف على الأستاذ سويو، بس بسبب سوء تفاهم عملته أختها
هي بتتدخل وبتوضح الحقيقة، وكمان بتعترف بأنه خطيبها السابق خانة، وبدموع بعينيها بتعترف إنه بتحب زوجها وببادلها نفس الشعور، وبتنجح إنه تخلي العيلة تقبل العلاقة. بهالليلة بتحضر له الدواء، وبعد ما بتخلص بيعزمها بطلنا كرمال تضل معه. بهاي اللحظة بتوصل مكالمة من يوكي، بيبعت لها فيديو فيه هي وسوي، مع إنه هو بيكون معصب بيقرر ينتظر. في الصبح يوكي بواجهها وبيهددها إنه رح يفضحها. سينسي بحزم بترد إنه ما عم تدور على الانتقام، وبدها بس تكمل حياتها ودراستها. بعدها هي وسوجي بيحضروا مؤتمر بتاخد مرجع يلي بيكون مهم بالطب بالنسبة لها. وتاني يوم سوجي بيرافق سينسي على المدرسة أو الجامعة عفواً، وبيودعها بقبلة. هي على وشك تاخد جائزة كطالبة مميزة، بس يوكي وعشيقته بيقطعوا الطريق وبيرفعوا صورة معدلة بالفوتوشوب لتبين إنه عندها علاقة عاطفية. مباشرة الزملاء بيتهموها وبيقولوا لها إنه تترك المسرح. بس بهاي اللحظة بيظهر بطلنا بشجاعة وبينفي كل الشائعات، وبيعلن إنه سينسي بتكون زوجته وإنه هي كمان حامل منه. هون يوكي بيعتذر، بس هي بترد إنه ممنونة لأنها تركته لأنه بسببه اتعرفت على الأستاذ سوي. أبو يوكي كان معصب إنه يحرمه من الميراث. بعدها بيعطي سينسي خاتم زواج، وبيعترف إنه اشتراه لما عرف إنه حامل وإنه ما تزوجها كرمال الواجب. بعدها بالبيت وهي عم تاخد مساج وبتشرب حليب دافي، سينسي بتبتسم وبتقوله إنها سعيدة لأنه زوجها. مع الوقت الثنائي بيواجهوا شائعات اللي ما بتكون عم تخلص، بس بالرغم من كل هالشائعات بيضلوا متحدين. بليلة من الليالي وهن ماشيين ماسكين إيد بعض، يوكي بيراقبن وهو متخبي. كان معصب كتير، لهيك أسرع بسيارته وتسبب إنه سينسي يتم نقله مباشرة على المشفى. بعد ساعات من القلق ممرضة بتوصل وهي شايلة بنت صغيرة وبتطمن سويي إنه زوجته بخير. بعد فترة الجدات بيتعرفوا على حفيدتهم بفرح كبير. بنفس اليوم بيوصل طلب لسينسي كرمال إنه تجي وتدرس برا البلد، لأنه هي طالبة مميزة يعني في الطب، كرمال تكمل دراستها ومجالها بالطب وتصير طبيبة مميزة. فلهيك بطلنا بيحكي مع أمه كرمال يقنعها إنه يعني يترك زوجته تروح برا البلد كرمال يتحقق حلمه وما يوقف حدا قدامه. بهالليلة سينسي بتزعل من القرار لأنه اتخذوا بدون ما يستشيرها، بس يعني بالنهاية بتوافق كرمال تروح تدرس برا البلد. وبعد 3 سنين سينسي بترجع وهي دكتورة موهوبة ومعروفة، وصاحبتها بتستقبلها بفرح وبترافقها على المشفى وين عم تعمل عمليتها الجديدة، يعني هلأ صارت طبيبة وعم تشتغل بمجال الطب. بهالوقت سوجي بفخر بيقدم مؤسسة للأطفال وبيكشف إنها كانت فكرة الدكتورة، يعني هي بطلتنا. ولما أخيراً بيجتمعوا من جديد بطلنا بيقترح عليه الزواج بشكل رسمي. هي بتوافق وهي متوترة ومتحمسة، والاثنين بيعترفوا بحبهم لبعضهم. بعد فترة بيحتفلوا بزواجهم بقبلة مليانة حنان، مع وعد إنهم ما رح ينفصلوا أبداً ويبلشوا حياة عائلية سعيدة وطويلة. وبس هيك انتهى ملخصنا لليوم. بتمنى إنكم تكونوا اشتركتوا بالقناة، حطيتوا لايك للفيديو، وكتبتوا تعليق عن هذا الملخص اللي بيجنن. كانت معكم آيلا من قناة ملخصات آيلا كوين، ننتقي بالملخص الجاي إن شاء الله. باي باي، بحبكم.